دكتور، يعني الفترة اللي فاتت برضو كان في سؤال كده كل الناس بقى ابتدت تسأله. لو أنا باخد أدوية الكحة دي أو بدي لابني أدوية الكحة دي، هل كده إحنا بقينا مدمنين خلاص؟ هل في ضرر علينا ولا إيه اللي حصل؟ بص، هو لو انا باخد الدواء بمواعيده بالجرعات السليمه، ولا ادمان ولا اي حاجه، مفيش اي مشكله. هم الولاد اللي بياخدوا الادويه دي كادمان بياخدوا كميات كبيره منها. اللي هو ممكن يخلص الازازه على الإزازة. مره واحده. ده طبعا اي افراط في اي دواء مضر. احنا رمز الصيدله ايه يعني؟ ما هو رمز الصيدله السم. السم والتعبان. يعني الدواء ده زي ما هو هيعالجك ممكن يبقى سم. صح. فعشان كده احنا بنقول للناس التزموا بالجرعات السليمه اللي الطبيب كاتبها، انتوا في امان. مش الادويه دي بس، اي دواء في الدنيا. فمبدئيا انت لو كان الطبيب كاتب لابنك دواء كحه من الادويه اللي ذكرناها، هل في خطوره على ابنك؟ لا خالص، ولا اي حاجه. هو قرار المنع مش بسبب ان الدواء ده فيه مشكله او ان هو مسرطن او ان هو بيعمل مشاكل. هي الحكايه كلها انه بيساء استعماله فحصل كنترول عليه. بس مش معنى بقى ان بكره الصبح لما طبيب يكتب لابنك الصغير دواء منهم يبقى انا كده ايه؟ لا ابني في خطر، ده دواء جدول، ده هيأذيه. لا، مش هيأذيه خالص. الطبيب خايف على ابنك وعارف الجرعات اللي هو كاتبها له والجرعات السليمه اللي مفيش فيها مشكله. ويمكن ده يخلينا نقول للناس برضو ان ادويه الكحه وادويه البرد اقل من 4 سنين ممنوع تديها من نفسك للاولاد الصغيرين. ليه بقى؟ لان الادويه الاستعمال الخاطئ لادويه البرد والكحه للاطفال اقل من 4 سنين، الاستعمال العشوائي بيهدد حياتهم. في حالات رصدت في امريكا من كام سنه، والاف دي اي اصلا منعت بعض انواع الادويه ان هي تستعمل لاقل من سنتين. زي الادويه مثلا اللي بتحتوي على السيدوفيدرين، بسبب ان هي بترفع ضربات القلب، بتزود سرعه ضربات القلب وبتعمل تشنجات وبتاع. فعشان ما تدخلش في المتاهه دي، الدواء ده محظور مش محظور، في مشكله ما فيش مشكله، ادويه البرد والكح اقل من 4 سنين ممنوع منعا باتا توصفها من نفسك لابنك. لازم تكشف. والادويه دي اللي بتبقى محتويه على مواد ممكن تعمل مشاكل في ضربات القلب لابنك، ممكن تعمل تشنجات، ممكن تعمل اي حاجه. فدايما ادويه البرد والكحه ما تستسهلش، الطبيب المختص هو اللي يوصفها لابنك. فبالتالي الادويه اللي دخلت برضو جدول دي الطبيب برضو اللي هيوصفها لو الطفل محتاجها. يعني الطبيب بيشوف الاثار الجانبيه بتاعت الادويه دي او اي اثار جانبيه لاي دواء، بيوازن الموضوع. هيشوف هل الدواء ده هيبقى مفيد ليك مش مفيد ليك، هل ممكن يأذي ابنك ما يأذيش ابنك كده. فناخدها قاعده يا جماعه، ادويه البرد والكحه اقل من 4 سنين لازم باشراف دول بالذات. هو طبعا اي دواء في الدنيا لازم باشراف الطبيب، بس دول بالذات ما ينفعش نتلاعب بادويتهم او نستعملها بشكل عشوائي. انت عارف يا دكتور، دايما احنا يعني ايه دكاتره نفسنا. احنا بنحب نساعد بعض، لا قدر الله ممكن بالشر يعني. لا، وفي روشتات يقول لك انا الدواء ده جاب معايا نتيجه 100 فحضرتك جربه، ده هيجيب معاك نتيجه من الاخر يعني. في ناس بتكرر لبعض روشتات. انا كشفت عند الدكتور الفلاني واخدت الروشته دي استريحت عليها. فلان بقى يقوم جايب الروشته دي مكررها. طب انت حضرتك انت ما تعرفش اصلا هو الراجل مشخص ايه ولا حالتك ايه. يعني ايش ضمنك ان حالتك هي نفس الحاله بالظبط كده؟